لاباس عليكم بخير، بارك حوايجكم، في روح بغيتو طول عمركم. شاركوا معنا. شوفكم مع القناة. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ مرحبا بكم في القناه، وسمحوا لنا ما صورناش نهار العيد لان كانت الظروف. المهم رحنا دينا الحولي دابا نهار تاني عيد الجزار، قطعوا لينا وجبناه وصوبت لي يوسف شوية شوية من الحاجة وصافي. وهذه راه الكفتة طحنتها نيت عند الجزار، قطع لي اللحيمات وطحن لي الكفتة. التوابل اللي درت فيها التحميره، شوية الكمون، شوية البزار. دابا نكتب لكم التوابل في هذا، نكتبهم على الشاشه. تحميره، شوية البزار، شوية الكمون، قزبر يابس مطحون، هادشي اللي كاين، والملحه والقرده. هادو الطريفات ديال اللحم القرده حتى هما درت فيهم التحميره، الكمون، ما درتش فيهم البزار، درت فيهم قزبر يابس مطحون وشوية الملحه، شوية الخل، شوية ديال زيت العود. دابا ما غاديش نطيبهم كاملين، غنقص غير القياس وغندير عليهم شوية ديال الربيع والبصله. غير داكشي اللي غادي نشويه هو اللي غندير ليه الربيع والبصله. وهادو واحد شوية ديال ال côtelette. المهم انا درت ليه كل شوية منه شوية. côtelette تا هو درت ليه غير شوية ديال التحميره والكمون والملحه والقزبر يابس. ودابا نكتب لكم كل حاجه، نكتب عليها التوابل اللي درت فيها. غادي نخلط هادشي مزيان هكا. هذا ضروري ديروا فيهم شوية ديال الخل باش كيوليو هشاش ملي كتشويو. الخل كيخلي هاد القرده تجي هشيشه. غادي نخلطهم مزيان، عاد نقص منهم القياس اللي غادي نشوي وندير عليهم البصله والربيع. خصهم يتخلطوا مزيان مع داك الخل وزيت العود. زيت العود حتى هو كيعطيهم واحد النكهة زوينة. نشوي دابا شوية ونخلي شوية حتى العشية ان شاء الله يا ربي. انا ما صورتش حيت اش غنقول لكم، هاد العيد لا حول ولا قوة الا بالله. والكفته حتى هي خصها تعجن مزيان. يوسف اجي عجن هاد الكفتة، اجي باش يدخل فيها العطريه. اجي عجنها يلا لحادك. صافي هذا هو القياس اللي غادي ندير. دابا نقطع عليهم الربيع والبصله ويوسف يجي يعجن هادي، وهاد شوية نخليه ليه حتى العشية. هادشي كله على يوسف، ها نتوما لا تقولوا ما مهلياش في يوسف. وهذا شوية ديال ال côtelette حتى هو غادي نشويه، يشبع ولدي شوا ان شاء الله يا ربي. وهذا الراس تا هو شوطو غسلتو ديتو للجزار، هرسو ليا. دابا غادي نعاود نغسلو نخليه حتى ينشف وعاد نديرو تا هو في ال congélateur تتجي ساعته ان شاء الله يا ربي. وها يوسف مسكين هو راه قايم بالواجب، هذا جهدو على كرشو. مسكين تكرفسنا بزاف، عاد لقينا الحولي. مشينا نهار الجمعة في العشية ومشينا نهار السبت في الصباح، من 8 حتى الليل والو ما لقيناش. وجا مسكين رجليه طايبين ما تيقدرش يعفط عليهم. وتا لا غدا في الصباح عاوتاني فقنا مشينا حتى للكاموني. شحال وحنا كندورو لا حواله لا والو، الغلا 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 الغلا، عرفتي جينا مكرفسين. داكشي علاش نهار العيد انا ما صورتش، لان صافي مرضت الله القاسم. عاد باش لقيت الولدي الحولي اللي بغا. ودابا حنايا غادي نفطرو. ها هي شوية ديال الكفتة قطبان، شوية ال côtelette واخا مشوطه داكشي. المهم حنا كنبغيو هكا شوية طايب مزيان. هاد الحليوه هادي رانا مصوره فيديوهات وما ساعدتنيش الظروف باش ندير المونتاج ونلوحهم. هاد الحليوه راه مصاوبه في الدار، ها هما 5 ديال الاشكال بعجينه وحده. دابا نشاركها معاكم وصافي. ومشينا عند الجزار باش نقطعوا اللحم، ويوسف شاف لنا الشاري الكوميرا وجبناه معنا تا هو تشهاه، وجبنا الكريويصات وبالصحه والراحة. وسمحوا لينا ما صورناش نهار العيد، الظروف ما ساعدتناش باش نصور. المهم هذا هو فطورنا دابا. المهم راه الظهر كيأذن، راه حبست حتى سالا الظهر. المهم غنديرو فطور وغدا ياك؟ اي ان شاء الله. ان شاء الله. يلا بالصحة والراحه. ودابا غادي ندير هاد شوية ديال اللحم بالمروزيه. خديت طريفات ديال اللحم نطيبوهم هذا هكا، طريفات شوية وصافي. راه ملي كيطيب كيذوب هو شوية وغادي يولي شويه. المهم عندنا اللحم، عندنا واحد البصله هكا مشلضه، والتوابل. ركزوا معايا على التوابل مزيان. عندنا الخرقوم عرق، عندنا البزار، الملحة، قزبر يابس مطحون، سكينجبير، شوية القرفه، واحد الزغيبه ديال الزعفران اللي ما عندوش يدير غير شوية من ديك الضويمه، والتوابل ديال اللحم ولا المروزيه. المهم حنا تنقول لها المروزيه حيت كاينه المروزيه ديال اللحم والمروزيه ديال الدجاج. ها هما. وهذه الكوزه، كوزه الطيب، غادي ندير منها واحد الحكة صغيرة. وعندنا شوية ديال الزبيب غنحيد منه الماء. وعندنا شوية ديال الزبيب هو راه مغسول ومنقي. غادي نحك شوية ديال الكوزه. الكوزه راه فيها بزاف ديال المنافع. هاد كوزه الطيب بالنسبة للناس اللي عندهم les gaz في المصارين راه كتحيد les gaz. واحد جوج ضريسات ديال الثومه. انا نايضه كنصور معكم باش شكيت عليكم يبس. لا جوج ضريسات ديال الثومه هكا حكيتهم. غادي ندير واحد القطيره ديال زيت العود، جهد واحد المعلقة كبيرة، شوية ديال زيت المائدة، ونص كاس ديال الماء، نص كاس ديال الماء اللي غادي يطيب فيه اللحم. صافي غادي نشرمل اللحم هكا فوق التوابل مزيان، نخلطهم ونشعلو عليهم البوطه. ملي عيد تشوفوا هذه الكوكوط بدات كتصفر، نقصوا البوطه، خليوها بحال الشميعه. نقصوا عليه البوطه وخليوها بحال الشميعه. صافي ملي كيطيب كديروا ليه شوية العسل ولا السكر، كتعسلوه. الحلاوة ديروا على حساب الذوق اللي بغيتو، اللي بغى الحلاوة بزاف واللي بغى شوية. المهم الحلاوة على حساب الذوق. والماء هانتوما راه ما فيهاش الماء بزاف، الشيء هادي غير تبدا تصفر الكوكوط، تبدا تصفر الكوكوط ونقصوا عليها البوطه، خليوها بحال الشميعه. وسمحوا لي راه ما صورتش لكم اللحم اللي طاب حيت خليته كيطيب ومشيت نشوف ولد عمي مسكين ناعس في السبيطار، ما شكا عليكم. جيت لقيت ولادي كلاو صافي وما صورتش النهاية. المهم راه كيجي زوين، يجربوا هذا الطبق هذا وبصحه والراحة. اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال يا رب. ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله يا ربي. شكرا لكم بزاف بزاف على المشاهدة.